مسافة طويلة قطعناها معكم في هذا البرنامج هذا اللي امتدات على اكثر من 110 ايام. الله يخليه لك والله يخليه لك ما عز عليك. هاك خذي خذي كمان. هي مواضيع مختلفة غادي نمشيو نكتشفوها جميعا في هذه الحلقة هذه. اصاحبي راه الخلعة الخلعة. هذه هي تساؤلاتكم واستفساراتكم، سنقدمها في برنامج خاص. كان وعدا بلقاء آخر قادم لكنه تحول إلى وداع. عبارة نهاية النشرة، إلى اللقاء. رحل صاحبها الزميل الصحفي مقدم الأخبار صلاح الدين الغماري، رحل في غفلة منا إلى دار البقاء. صلاح الدين الغماري دخل البيوت واقتحم قلوب الناس واستقر بين شرايينها، حتى باتت كلماته ونصائحه باحترام التدابير الاحترازية مرجعا لكل مغربي. مقدم لنشرة الأخبار ومحاور بارع. السلام عليكم. رحمي راحت العقل ترحامي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. غادي نقول لكم مرة أخرى إلى اللقاء في برنامج آخر بحول الله. بلادي يا سيدي وعلى بلادي، على بلادي يا سيدي وعلى بلادي. نهاية النشرة، إلى اللقاء. إن ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليك، عيينا ما نهضروا، عيينا ما نبحبحوا في حلوقنا، عيينا ما نغوتوا، احنا ولينا نهضروا معكم غير بشوية، راكم غلبتونا والله العظيم. انا تنقولها لكم، راكم غلبتونا، سهمتونا، عيينا ما غسالي يديك يا ولدي. من بعد ما تستعمل اي حاجة خصنا نستعملوا الصابون والماء، نمشيو نغسلوا يدينا من بعد ما نستعملوا اي حاجة. 470 460 الف هادو هما الناس اللي منخرطين في الضمان. علاش ما يمكنلكش تطلع السطح؟ بالعكس خصك تطلع للسطح وتطلع داك الشيء الصباط وهادي طلعهم يتشمشوا، لان الشمس تتقضي على الفيروسات. طلع الغطا حتى هي طلعت تشمش، طلع حوايجك تشمش تما، فهمتي؟ لان الشمس راها مهمة جدا، وكذلك باش تشم شوية ديال الهواء، ولكن غير ما تخرجش من الدار، طلع للسطح. نقدروا نعقموها مرة واحدة ونعاودوا نستعملوها. هاد النصيحة تنقولها، هاد الكمامة يقدر غير بالبخار يعقمها، البخار ديال الماء. لا هادو اللي تنهضروا عليهم كاين كمامات وحدين اخرين تيقول لك اودي راهم jetables. لا لا كنهضر لك هاد مرة واحدة تقدر تستعملها، مرة واحدة تطهرها بهذا البخار اللي وهذا الشيء على مسؤوليتك، على مسؤوليتك دكتورة. حنايا هذا الشيء ما عارفينوش. نقول مرة واحدة ماشي نبقاو نديروها. انا حنايا راه ما عندناش، راه انت تتشوف كل شيء هاني، مالهم دايرين راه بحال الا ما على بالوش، وتيقول لك وما فيها باس الا خرجت نتمشى واحد شوية، ندخل نمشي رجليا ونمشي هذه، وما تعرفش شيء بان هذا الشيء راه هذا هو الخطر الكبير. طبعا كاينين شي دراري الله يهديهم حتى يجيو تيكونوا مبليين ولا هادي، طبعا تيكمل الكارو ولا هادي، وتيبغي خصو يمشي يخرج كل ساعة هو خارج داخل. طبعا يخليوه يكمي في الداكوس، حلوا له شي شرجم في الكوزينة ولا هادي ويقولوا له يقضي الغالي. المهم حتى ندوزو هذا الشيء ما يخرجش من الدار، ما غير ما يخرجش من الدار. اللي بغينا نقولوا هذيك اذا ماشي غادي يمشيو الناس يمشيو يقول لك هي فوق ما يبغي يخرج يقول لك انا عندي الكمامة بحال اللي داروا لنا في الاول، اللي بغى يخرج يقول لك وانا عندي الورقة باش نخرج راه عطاها لي المقدم، اذا انا خارج. تيقول له شنو تمشي تقدى؟ غادي نمشي نتقدى نجيب المسكه ولا نجيب شي حاجة وعاود نرجع، عاود يمشي يجيب الخبز بوحده ويجيب كل حاجة بوحده. لا راه وحده يمكن لها تكفيك في سيمانه. واخا ديال 4 السوايع، داكشي كله جمعوا اللي غادي تقضي وخرج مرة واحده. يخرج واحد ويخرج في السيمانه، غادي يخرج ويدير هاد الكمامة هادي ديالو وغادي يمشي بها ويمشي يقضي داكشي اللي خصو يقضيه ويعاود يرجع بالزربه، يعاود يرجع بسرعه، يعاود يرجع للدار ديالو. الله يجازيكم بخير، راه حنايا في وضعية راه ولات لا تطاق ديال بعض التصرفات ديال بعض الناس. الله يجازيكم بخير، حاولوا لنا على الصحة ديالنا. وحاولوا داك الفوبيا وداك الخوف، تيقول يقدر. وإلا سمحتي عافاك، لان التقنية باش تنتواصلوا هي ديال سكايب، الا كان من الممكن غير تقاد الكادر باش المشاهدين يشوفوك شويه، التليفون ديالك تقادو لان كنشوفوك لتحت، غير تقادنا شوية الا يمكن لك. هكا مزيان. المهم حسن من اللي كان. اذا شنو اللي يمكننا نديرو؟ شنو اللي يمكن؟ لا، عاود ما ترجعش للورا دكتور. واخا، OK، المعذره. ها ومزيان اننا نضحكوا ولو في هذه الظروف هذه اللي هي شوية صعيبه، ما غاديش نبقاو كنهضروا غير على الامور اللي تتخلع شويه. وهذا الشيء علاش حنايا عيطنا لكم دكتور واتصلنا بكم باش الا قال لك المشغل سير لدارك وكون هاني، كون هاني. الا قالت لك قانون ما تعطيوناش نشربوا، سي صلاح الدين. ها ما هو تقدرش. جاي، هو جاي، هو جاي. واخا كاين ممكن مسالة واحدة تاخذ اخرى تدابير هي في راك المستقبل. وضحتي هذه المسالة هذه وضحتيها مزيان. كاينه المسالة الثانيه، كاينين عدد ديال الناس واخا دوزنا خصنا. تفضل، تكلم تكلم. نديرهم بجوج. تكلم تكلم بجوج. هاد المسالة ديال القروض. حديث مغزل كيف تيقول المثل. هاد المساله. معنا واحد السيد اليوم مقلق مزيان. شاد الحالات هادو هلكتونا. شوف، انا اليوم درت نضاضر كحل، صافي عينيا جات فيهم الضبابه، بقيتش قادر تنهضر معاكم. الا غادي نهضر خصني غوات. بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل مع النضاضر تيضببوا لهم اللي تيديروا الكمامه، فشفت واحد الفيديو وجربت هاد العملية هادي وغادي نجربها قدامك. تتشد الصابونه، ما تكونش فازقه، تدوزها على النضاضر من الداخل ومن على برا، وكتشد كتمسحها، tu frottes، ça nettoie très bien. ها انتم كيف تتشوفوا، ça nettoie مزيان. حتى الا كان عندك داك ليدام ولا هادي تيبقى تما، ما تيبقاش في النضاضر. وكتلبس النضاضر ديالك من بعد بحال هكا. واخا غادي نصوت. والو، ما تيضببوش النضاضر. Voilà le résultat، faites comme moi. ديما انا انسان، عرفتي شنو؟ خدمة الدار، الدار الخدمه، ولا الا عندي شي حاجة بحال جيت من غير هذا الشيء ما غاديش تلقاني تندور ولا في شي بلاصة ولا تنمشي نجلس. انا حتى القهوة ما نبليش بها وما تنشربهاش اصلا كاع، فهمتي شنو؟ donc وتا حاجة اخرى، فهمتي؟ ما donc تنمشي، انا عزيز عليا نجلس في داري، عندي ظروف ديال الراحة كافيه، فهمتي شنو؟ ما المسالة ديال الشهرة ما عمرها كانت تضرب لي في راسي. راه قلت لك 20 عام وانا تندير الاخبار، donc هاد الشيء شبعان منو، تنعرفو شنو هو. بالعكس انا تنقريه، لان انا 20 سنة وانا تندرس. شنو تندرس؟ التقديم والاعداد ديال النشرات الاخبارية والبرامج والمجلات الاخبارية كذلك، فبالتالي تنعرف شنو هي المسافة اللي خص. Never went into this mic written.